पहला सवाल है सफ़ा नंबर 188। फ़इज़न सलख़ल अशहुरुल हुरुम फ़क़्तुलुल मुशरिकीन हैसु वजदतुमूहुम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़इज़ा सलख़ल अशहुरुल हुरुम फ़क़्तुलुल मुशरिकीन हैसु वजदतुमूहुम वख़ुज़ूहुम वह्सुरूहुम लहुम कुल्ल मरसद फ़ख़ुज़ूहुम वह्सुरूहुम वक़अुदू लहुम कुल्ल मरसद फ़इन ताबू वअक़ामू अस्सलात वआतवु ज़कात फ़ख़ल्लू सबीलहुम इन्नल्लाह कान गफ़ूरर रहीमा। इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम। वइन अहदुम मिनल मुश्रिकीन इस्तजारक फ़अजिरहु हत्ता यस्मअ कलामल्लाहि सुम्मा अब्लिग़हु मअमनह। ذلك بأنهم قوم لا يعلمون। كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين। كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون۔ اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون। لا يرقبون فيكم
दूसरा सवाल सफ़ा नंबर 348। वहुवल्लज़ी अनशअ लकुमुस्समअ वल अबसार वल अफ़इदा क़लीलन मा तशकुरून। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वहुव अल्लज़ी अंशअ लकुमुस्समअ वल अबसार वल अफ़इदा क़लीलन मा तशकुरून। وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون. بل قالوا مثل ما قال الأولون. قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما وقالوا أإذا متنا بل قالوا مثل ما قال الأولون. قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون. لقد وعدنا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون. لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
والشهادة فتعالى عما يشركون. बस तीसरा सवाल सफ़ा नंबर 513। सयक़ूलु المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم। بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا. قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتول يعذبه عذابا أليما. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. बस